بيبدأ فيلمنا الرعب وبنشوف ايد ولورين بياخدوا الدمية من الشباب وبيركبوا العربية عشان يرجعوا البيت، بس الضابط بيوقفهم وبيقول لهم يمشوا من طريق تاني عشان في حادثة حصلت في الطريق ده. ولورين بتشوف واحدة واقفة وبتستغرب منها، وبعدين بيكملوا طريقهم والعربية بتتعطل بيهم وايد بيحاول يصلح العربية. ولورين بتبص جنبها بتكتشف انهم واقفين قدام مقبرة، وبعدين بتبص قدامها بتلاقي واحدة وبتقول لها عجباني قوي الدمية بتاعتك، وبتيجي تبص وراها بس ما بتلاقيش حد، وبتبص جنبها بتلاقي ناس ميتين واقفين عند باب المقبرة، وفجأة بيكونوا ورا ايد وبيحدفوها على الطريق، وبتيجي عربية سريعة ولسه هتدوس على ايد بس بيبعد عنها، وسواق العربية بيتأسف لهم وبيقول لهم معرفتش اتحكم في العربية. ولورين بتقول لايد ان كل ده بسبب الدمية انابيل، والكيان الشيطاني اللي جواها هو اللي بيجذب الارواح اللي حواليه. وبعدين بيرجعوا البيت وجودي بتشوفهم وبتلاقي الدمية انابيل اللي بتبص عليها، وبيدخلوا الأوضة اللي فيها الحاجات الملعونة والمسكونة، وبيحطوا الدمية انابيل على الكرسي والأب بيقرأ عليها شعائر مقدسة، والحاجات الملعونة اللي في الأوضة بتبدأ تتضايق. ولورين بتقول لهم عايزين حاجز مقدس عشان الدمية ما تخرجش منه، وبيحطوا الدمية في صندوق ازاز مقدس وبيقفلوا عليها. وبعدين بنشوف جودي بتجهز للمدرسة وبتاخد الصليب معاها في الشنطة، وبتحضن صاحبتها ميري وبتسلم على ابوها وامها قبل ما يمشوا. وبتوصل المدرسة وبتشوف واحد عجوز واقف في نص المدرسة بيبص عليها، بتخاف جدا وبتطلع الصليب من الشنطة والراجل العجوز بيختفي. وبنشوف ميري بتجيب طلبات عيد ميلاد جودي، وبتقابل صاحبتها دانيلا اللي بتكون عايزة تعرف بأي شكل ايه اللي جوه بيت جودي، وبيعرفوا ان بوب ساكن قدام بيت ايد ولورين. وبتسأله دانيلا لو كان بيشوف اي حاجات غريبة في بيتهم، بس بيقول لها ان مفيش اي حاجة غريبة بتحصل. وبعدين بنشوف صحاب جودي بيتنمروا عليها بسبب ان ابوها وامها شغالين في تخصص طرد الشياطين، وصاحبتها بتقول لها مش هقدر اجي عيد ميلادك عشان بيتك مخيف. وبتشوف تمثال للاب مايكل مؤسس المدرسة، وبينزلوا السلم وفجأة بيلاقوه واقف بيبص لهم وبعدين بيختفي. وبيرجعوا البيت وبيجهزوا كيكة عيد الميلاد وبيسمعوا الباب بيخبط، وبتدخل دانيلا وبتسألها لو كانت في اي حاجة مخيفة في البيت، فبتقول لها جودي ان كل الحاجات الملعونة محتفظين بيها في اوضة مقفولة. وبتسألها دانيلا اذا كان ينفع ندخل الاوضة، فجودي بتقول لها من الافضل ان احنا ما ندخلهاش، وبتديها هدية عيد ميلادها وبيكون كوتش بعجلات. وبتقول لهم دانيلا اخرجوا العبوا بره وانا هجهز الكيكة، وبيحطوا الكيكة في الفرن وبيخرجوا عشان يلعبوا. واول ما بيخرجوا بتروح للاوضة اللي فيها الحاجات الملعونة وبتلاقيها مقفولة، وبتدخل المكتب بتاع ايد ولورين وبتدور على المفتاح لحد ما بتلاقيه، وبتفتح الاوضة وبتبص على كل الحاجات المسكونة بصة استهزاء واستحقار. وبتشوف لعبة اسمها فيلي ميلي وبتلاقي الدمية انابيل وبتتريق عليها، وبتبدأ تلمس الآلة الكاتبة وفستان العروسة والعملات الفضية، وبتحط صورة ابوها المتوفي على البيانو، وبتقول لو في اي روح موجودة في الأوضة اديني اي اشارة. مفيش اي حاجة بتحصل وبتمشي من الأوضة، بس قبل ما بتخرج بتسمع صوت وراها، بتروح لمصدر الصوت بتلاقي الدمية انابيل اتحركت من مكانها، بتتجاهل التحذيرات وبتفتح الصندوق، وبتمسك الدمية انابيل وفجأة بتسمع صوت الفرن، بتحط الدمية على الكرسي وبتقفل الصندوق وبتطلع تجري عشان تقفل الفرن، بس الدمية انابيل بتتحرك من مكانها وبتخرج من الصندوق. وميري بترجع البيت وبتزعل عشان دانيلا حرقت الكيكة، وبتطلب بيتزا وفجأة الباب بيخبط، بتبص من العين بس ما بتلاقيش حد، وبتسمع صوت طفلة بتسأل عن الدمية انابيل. بتفتح الباب وهي قلقانة وبتلاقي الطفلة انابيل، وبتقول لها ميري ان هي غلطانة في العنوان وان مفيش حد هنا باسم انابيل. وبعدين الطفلة بتقول لها هي واقفة وراكي دلوقتي. بتبص وراها ما بتلاقيش حاجة، وبتلاقي الطفلة انابيل اختفت. وبنشوف دانيلا بتتكلم مع جودي وبتقول لها ان الناس بتتعامل بغرابة مع الموت، ويمكن ده السبب ان اصحابك مش بيحبوكي لانهم خايفين منك بسبب ان باباكي ومامتك بيتعاملوا مع الشياطين والحاجات الملعونة. وفجأة بتلاقي ابوها واقف بيبص عليها وبعدين بيختفي. بتستغرب جدا وبتدخل الشقة وبتفضل تدور على ابوها. وجودي بتسمع صوت باب بيتفتح، بتشوف مصدر الصوت بتلمح العروسة اللي لابسة فستان ابيض، بتطلع السلم وبتسمع صوت واحدة بتعيط. بتفتح الأوضة وبتلاقي الدمية انابيل قاعدة على الكرسي، وفجأة الباب بيتقفل لوحده، وبتفتحه تاني بس بتلاقي الدمية انابيل اختفت. وبنشوف العروسة بتتحرك جوه المراية وبتقف في الأوضة، وبيكون في ايدها سكينة وبتبدأ تجري ناحية جودي، بس جودي بتمسك الصليب وميري بتسمعها وهي بتصرخ وبتجري عليها. بتلاقيها في ركن الأوضة وهي خايفة، بتقول لها جودي انها بتشوف اشباح في كل مكان بتروحه. بتنزل ميري المكتب وبتلاقي دانيلا بتقرأ في ملفات القضايا اللي اشتغلوا عليها ايد ولورين. ودانيلا بتشوف قضية اسمها بلاك شاك، وهو ان ذئب من الجحيم استحوذ على واحد وخلاه يتحول لمستذئب. وميري بتسأل جودي عن سبب انهم يحطوا عملات فضية على عينيهم، فبتقول لها ان العملات الفضية تعتبر الأجرة عشان ينتقلوا للعالم السفلي. ودانيلا بتسألها عن الصور اللي في الصورة، بتقول لها جودي ان الصور ده بيساعدك انك تتواصلي مع الاشخاص اللي ماتوا. ودانيلا بتفكر انها تستخدمه عشان تتواصل مع ابوها المتوفي، وبتسألها عن العروسة اللي لابسة فستان
ابيض. فبتقول لها جودي ان كل اللي بيلبس الفستان بيستحوذ عليه كيان شيطاني وبيأذي الناس. ودانيلا بتسألها عن الدمية انابيل، بس جودي بتوقفها عن الكلام وبتقول لها ما تتكلميش عنها. وبيخرجوا من الاوضه وبيشوفوا لعبه يلعبوها، وبيلاقوا على الرف لعبه فيلي ميلي اللي كانت موجوده في الاوضه جنب الدمية انابيل. بتقرأ الشروط وهي انكم بتسحبوا بطاقه، والصوره اللي على البطاقه هي الحاجه اللي هتدوروا عليها في الصندوق، ولو تطابق اللي انتوا سحبتوه باللي في الصوره هتحصلوا على نقطه. وميري بتسحب بطاقه وبتدخل ايديها في الصندوق بس الباب بيخبط. بتروح تفتح بتلاقي بوب وبيتكلموا شويه وبعدين بيمشي. وبنشوف جودي وهي بتتفرج على التلفزيون والريموت بيكون جنبها، وبنشوف انها بتتفرج على لقاء تلفزيوني موجود فيه نسخه طبق الاصل من الدمية انابيل الاصليه. وفجاه التلفزيون بيتقفل وبتلاقي الريموت اختفى. بتدور على الريموت وبتلاقيه تحت الكنبه، وبتمسك الريموت وفجاه بتلاقي الدمية انابيل في وشها. بتخاف جدا والنور بيتقفل، وبتلاقي ان ميري ودانيلا داخلين عليها بكيكه عيد الميلاد. وبعد ما بيخلصوا الاحتفال بينيموا جودي في السرير بتاعها، بس بيسمعوا صوت وبيروحوا لمصدر الصوت. بيلاقوا بوب بيغني عشان يلفت انتباه ميري لانه معجب بيها، وبتجهز عشان تخرج له بس الضباب بيملى المكان. وبوب بيسمع صوت مخيف وفجأة وبتخرج ميري بس ما بتلاقيش بوب وبتفتكر انه مشي. وبعدين ميري بتودع دانيلا عشان هترجع بيتها، وهي ماشيه بنشوف انها نسيت المفاتيح معاها. فبترجع البيت عشان تحطها في المكتب، بس بتسمع باب الاوضه اللي فيها الحاجات الملعونه بيتفتح لوحده. وجودي بتسال ميري والد دانيلا مات ازاي، فميري بتقول لها مات لما العربيه بتاعتهم عملت حادثه، واللي كان سايق العربيه هي دانيلا. وبتدخل الاوضه والساموراي بيكون باصص عليها وهي ماشيه، وما بتلاقيش الدمية انابيل في مكانها. ومره واحده صندوق صغير بيتقفل لوحده وبتروح عشان تشوفه، وبتلاقي جواه الصور اللي كان في الصوره. لما جودي قالت لها ان الصور يقدر يخليك تشوفي الناس اللي ماتوا، بتفتح الصور وبتحط صوره ابوها وبتلبسه في ايديها، وبتقول لو في اي روح موجوده هنا. ولسه ما كملتش الجمله وبتلاقي الكرسي بيتحرك لوحده. بتروح عند الكرسي وفجاه باب الاوضه بيتقفل، ولسه هتروح عند الباب بتسمع صوت البيانو بيعزف لوحده. بتروح عند البيانو وبتعزف، بتلاقي ايد بتعزف معاها، وبتلاقي ابوها في انعكاس المرايه اللي قدامها. بس مره واحده بتطلع تجري عند الباب وبتخبط جامد بس محدش بيسمعها. وبنشوف ميري وهي بتروق الصاله، وفجاه الكوبايه بتتحرك لوحدها لحد ما بتقع وبتتكسر. بتنظف الارضيه وبتسمع صوت اغاني. بتروح لمصدر الصوت وبتقفله، وبتدخل الاوضه بتاعت جودي وبتغطيها. وبتتفاجئ بالدمية انابيل اللي نايمه جنبها، وبما انها ما تعرفش الدمية انابيل فبتسيبها جنبها وبتخرج من الاوضه. وبنشوف دانيلا وهي بتدور على مخرج وبتسمع صوت غريب. بتروح لمصدر الصوت وبتلاقي الشاشه اتفتحت لوحدها، ودي شاشه بتعرض لحظات من المستقبل للشخص اللي قاعد قدامها. يعني وهي رايحه للشاشه بتشوف نفسها جوه الشاشه وهي قاعده قدامها، والقرد اللي وراها بيتحرك وبيقع وبتبص وراها. وبعدها بثواني فعلا ده اللي بيحصل، وميري بتتفرج على التلفزيون وبتسمع صوت حد بيتكلم. بتروح لمصدر الصوت بتسمع بنت بتقول لو ما دفعتيش الاجره بتاعته هياخد روحك. بتقفل التسجيل ومره واحده النور بيقطع. بتنور الكشاف وبتشوف ملف القضيه بتاع الميتين اللي حاطين عملات فضيه على عينيهم، وبتسمع صوت عمله فضيه بتقع على الارض. وفجاه بتلاقي واحد حاطط عملات فضيه على عينيه واقف وراها. وبتخرج بره الاوضه وبتلاقي عمله فضيه بتقع قدامها. بتطلع السلم وبتلاقي واحد حاطط عملات فضيه بيبص عليها. وبعدين بتشوف لو في حد في الاوضه، وفجاه عمله فضيه بتقع على الارض. بتنزل عشان تجيبها بس بتسمع صوت عمله تانية. بتروح لمصدر الصوت وبتشوف العمله، وبتبص قدامها بتلاقي واحد واقف في الضلمه. بتجيب الكشاف عليه بس بيختفي، والعملات الفضيه اللي كانت على عينيه بتقع على الارض. بتنزل عشان تاخد العمله الفضيه بس الكشاف بيفصل منها. بتفضل بص على العمله الفضيه ومره واحده بتطلع تجري بس بتقع وبتتسحب للأوضة. والكائن اللي في عينيه عملات فضية بيكون عايز يقتلها بس الكشاف بيشتغل والكائن بيختفي. وبتطلع تجري للأوضة بتاعت جودي بس الباب بيكون مقفول وما بتسمعهاش. وجودي بتكون نايمة بس بتتسحب من رجلها وبتصحى مخضوضة. وبعدين بتشوف حاجة في السرير بتاعها. بترفع الغطا وبتلاقي الدمية انابيل، وفجأة بتخاف جدا وبتحدف الدمية انابيل في ركن الأوضة. وبتبدأ تتشكل انابيل من وهي دمية لحد الكيان الشيطاني. ومرة واحدة بتخرج من الأوضة وبتجري هي وميري للصالة، وبيتصلوا بلورين وميري بتحكي لها على اللي حصل. بس مش بتكون لورين هي اللي بتتكلم، وبيكون الكيان الشيطاني وبيقول لهم انابيل عايزة اروح عشان تسيبكم. وبعدين الشاشة اللي بتعرض المستقبل بنشوف فيها دانيلا وهي بترد على التليفون، ووشها كله بيكون مليان دم. وفعلا التليفون بيرن وبتروح عشان ترد بس بتوقفها جودي، وبتقول لهم ان الدمية انابيل هي اللي بتعمل كل ده ومش هتسكت الا لما تاخد روح. ودانيلا بتقول لهم ان كنت عايزة اشوف ابويا لان كنت السبب في موته. وميري بتقول لها ايه اللي
اللي انت عملتيه؟ فبتقول لها خرجت الدميه انابيل من الصندوق اللي كانت فيه. وجودي بتقول لها لمست ايه غير الدميه؟ ودانيلا بتقول لها لمست كل حاجه موجوده في الاوضه. وبيخرجوا من الاوضه اول ما الحاجات الملعونه بتبدا تتحرك، وميري بتتعب بسبب الربو اللي عندها. وجودي بتقول لها هخرج اجيب جهاز الاستنشاق من العربيه. ودانيلا بتجري وراها عشان تساعدها بس بتسمع صوت وراها، وبتلاقي العروسه اللي لابسه فستان ابيض وماسكه سكينه، ومره واحده بتضربها بالسكينه في بطنها وبتقع على الارض. بس كل ده بيكون وهم عشان تخاف. بتقوم وبتلاقي العروسه اللي لابسه فستان ابيض فوقيها وبترجع في بقها، وبكده كان الشيطان استحوذ عليها. وجودي بتجري للعربيه وبتجيب جهاز الاستنشاق لميري، بس باب العربيه بيتقفل لوحده والشباك بيتكسر، وبتلاقي المستذئب فوق العربيه بيهجم عليها. بتخرج من العربيه وبتجري للبيت وبوب يكسر الجيتار عليه، بيختفي وبيرجع يتشكل تاني بس بوب يهرب. وجودي بتدخل البيت وبتقفل الباب بالمفتاح. بتروح لميري وبتديها العلاج وبتسالها على دانيلا. فميري بتقول لها كانت وراكي لما خرجتي. وبيسمعوا صوت دانيلا وهي بتقول لهم ساعدوني. وميري بتطلع بس جودي بتمنعها وبتقول لها ان كان الشيطان استحوذ عليها، وبتقول لها لازم نلاقي الدميه انابيل ونرجعها للصندوق. وجودي بتشوف شبح مدير المدرسه وبيساعدها انها تلاقي الدميه انابيل. وبيمشوا في ممر وبيلاقوا الساموراي واقف في اخر الممر. وميري بتسمع اصوات تعذيب وقتل طالعه من الساموراي، والساموراي بيبص عليها وبتركز مع الاصوات بس جودي بتفوقها. وبتمشي ورا جودي وبتبص وراها بتلاقي الساموراي بيبص عليها. بتسحبها جودي لجوه الاوضه وبتقفل الباب، وبيشوفوا باب بيتفتح لوحده وجواه الدميه انابيل. بتروح ميري عشان تجيبها بس الباب بيتقفل، وبتلاقي بطاقه على الارض عليها شكل مفتاح. وبيفهموا انهم هيلاقوا المفتاح في صندوق لعبه فيلي ميلي. بيجيبوا المفتاح وبيفتحوا الباب وبيلاقوا كشاف بينور لوحده. وجودي بتبدا تدعي وميري بتدخل الاوضه وبتمشي وسط الناس اللي حاطين عملات فضيه على عينيهم، والباب بيتقفل عليها وبتبص قدامها بتلاقي نسخه منها شايله الدميه انابيل. بتقرب منها والكشاف بيطفي وبتحاول تاخد الدميه بس مره واحده بيتفتح الباب وبتترمي الدميه انابيل للجودي، وبتاخدها ولسه هتجري بتلاقي دانيلا قدامها، وبتكون لابسه الفستان اللي لو حد لبسه بيستحوذ عليه كيان شيطاني، ولسه هتضربها بالسكينه بس بتنقذها ميري. ودانيلا بتحدفها بعيد ولسه هتقتلها، بس جودي بتشغل فيديو لابوها وهو بيقوم بعمليه طرد الشيطان. وجودي بتجري بس بيخرج دراع من الصندوق وبيمسكها من رجلها، بتهرب منه والكيان الشيطاني بيبدا يخرج من دانيلا. وجودي بتدخل الاوضه ولسه بتفتح الصندوق بس فجاه والكيان الشيطاني بيبدا يسحب روحها. وبتدخل ميري بس بيحدفها على الساموراي وبيقع عليها بس بتلحق نفسها. وجودي بتمسك صليب وبتحطه في وش الكيان الشيطاني وبيسيبها. وميري بتمسك الدميه وبتحطها في الصندوق وبتقفل الصندوق بس الكيان الشيطاني بيمنعها. ودانيلا بتساعدها في انها تقفل الصندوق، وبيقفلوا الصندوق بالمفتاح والكيان الشيطاني بيختفي والاوضه بترجع زي الاول. ايد ولورين بيرجعوا من السفر وبيستقبلوهم وبيحكوا لهم على كل حاجه حصلت، وبعدين بيجهزوا لحفله عيد الميلاد والباب بيخبط عليهم. جودي بتروح تفتح الباب بتلاقي ميري ودانيلا بيسلموا على ايد ولورين، وبعدين كل اصحاب جودي بيدخلوا عيد الميلاد. ولورين بتتكلم مع دانيلا في الاوضه اللي فيها الحاجات الملعونه، وبتقول لها كل الشر اللي موجود في الاوضه هنا بيفكرني بكل الخير اللي موجود بره الاوضه. وبتكون عارفه انها كانت عايزه تتواصل مع ابوها المتوفي، وبتقول لها اللي حصل له مش غلطتك فما تقسيش على نفسك. وبعدين بيعملوا حفله عيد الميلاد وبيكونوا فرحانين جدا. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في افلام رعب تانية، وشكرا، سلام.